شر فتن الليل والنهار ومن شر فتن الليل والنهار ومن شر فتن الليل والنهار ومن شر كل طارق إلا طارق يترك بخير يا رحمن ومن شر كل طارق إلا طارق يترك بخير يا رحمن اللهم رب السماوات السبع ورب العرش العظيم ربنا ورب كل شيء فالق الحق والنوى ومنزل التوراة والإنجيل والقرآن أعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته أنت الأول فليس قبلك شيء أنت الأول فليس قبلك شيء أنت الأول فليس قبلك شيء وأنت الآخر فليس بعدك شيء وأنت الآخر فليس بعدك شيء وأنت الآخر فليس بعدك شيء وأنت الزاخر فليس فوقك شيء وأنت الزاخر فليس فوقك شيء وأنت الزاخر فليس فوقك شيء وأنت الباطن فليس دونك